اليوم كيزوم راح نديكم معايا في جولة لتلمسان نتعرفوا فيها على الشدة التلمسانية اللي تعتبر رمز من رموز التراث الجزائري إلى ما قبل سقوط الأندلس. في ذاك الزمان كانت تزين بها الأميرات ونساء من الطبقة الراقية في تلمسان أيام الدولة الزيانية قبل ما تتحول للباس الرسمي للعروس التلمسانية. وكما نعرفوا الشدة تكون ثقيلة ومعمرة، تتلبس فوق القفطان التلمساني ولازم يكون فيها 4 من الجواهر اللي مصنوعين من الجوهر الحر، ومعاها الشتلة تاع لويز اللي راح تعطي جمالية وهمة للشدة. بلا ما ننساو جبين تلمساني الحر اللي صنعوه في تلمسان العريقة، واللي يمشي معاه 3 من الزرارف اللي معروفين في العاصمة الجزائرية بخيط الروح. وبلا ما ننساو تاني شاشية القب والمذيبحة اللي تتحط في الرقبة، ومنها تبقى الشدة التلمسانية روح من أصل التراث التقليدي الجزائري التلمساني الذي لا يقبل السرقة ولا التقليد.